تقسم موجات الهجرة الصهيونية قبل إقامة الدولة الإسرائيلية إلى 5 موجات. استغرقت الموجة الأولى السنوات من 1882 إلى 1903 تقريبا، وضمت عددا يصل من 20,000 مهاجر بمعدل 1000 مهاجر كل عام. وقد جاءت الأكثرية الساحقة من المهاجرين من روسيا ورومانيا وبولندا، وقد تمت هذه الهجرة تحت رعاية جماعة أحباء صهيون بتمويل المليونير روتشيلد. وكان الطابع الاجتماعي العام للمستوطنات التي أقاموها طابعا رأسماليا تقليديا، حيث كان اليهود يمثلون أرستقراطية زراعية مصغرة يستغلون العمال من اليهود والعرب الذين يعملون بالأجر على السواء. ويبدو أن الأحوال قد ساءت جدا بهذه الجماعات، ولذا كانوا من مؤيدي مشروع شرق إفريقيا الاستيطاني. كما أن اليهود المتدينين الذين كانوا يقيمون في فلسطين من قبل لم يرحبوا بهم بسبب سلوكهم العدواني تجاه اليهود العرب، ولإثارتهم المشاكل بين الأقلية اليهودية والأغلبية العربية. وكان من أسباب سخط اليهود المتدينين استخدام المهاجرين اللغة العبرية في حديثهم اليومي الدنيوي، فقد كانت العبرية حسب التصور الديني لغة دينية فقط. ومما هو جدير بالذكر أن عدد اليهود الذين هاجروا إلى الولايات المتحدة في تلك الفترة كان أكثر من 500,000، أي أن عدد المهاجرين إلى فلسطين كان حوالي 2% من مجموع المهاجرين اليهود عامة. استغرقت الموجة الثانية من 1904 إلى 1914 تقريبا، وضمت عددا يتراوح بين 35 و40 ألفا من اليهود بمعدل 3000 مهاجر سنويا، معظمهم من العمال الروس. وقد ارتبطت تلك الموجة تاريخيا بالاضطرابات السياسية التي سادت روسيا بعد هزيمتها على يد اليابان. وينحدر معظم أعضاء هذه الموجة من أصول يديشية، وقد كانوا يعيشون في مدن صغيرة، الأمر الذي ترك أثره في تفكيرهم وتصوراتهم. ومما يذكر أن أفراد الصفوة الحاكمة في إسرائيل كانوا أعضاء في الموجة الثانية. ويتميز أعضاء هذه الموجة بأنهم حملة أفكار الصهيونية العمالية المطالبة بالاعتماد على الذات وممارسة العمل اليدوي وإبراز الهوية اليهودية. وقد ترجمت هذه الأفكار نفسها في شكل مؤسسات عسكرية زراعية استيطانية، وفي شكل الإصرار على التحدث بالعبرية. وبينما اعتمد أعضاء الموجة الأولى على الفلاحين العرب، ولم يقووا على الاستمرار دون معاونة المليونير اليهودي روتشيلد، نجد أن أعضاء الموجة الثانية كانوا يعتبرون فلسطين قاعدة استراتيجية لتنفيذ المشروع الصهيوني. وجدير بالملاحظة أن عدد اليهود الذين تركوا روسيا القيصرية وبولندا والنمسا ورومانيا بلغوا 4 ملايين، على حين كان عدد اليهود في فلسطين عشية الحرب العالمية الأولى 90,000. تعد الموجة الثالثة استمرارا لسابقتها، وقد استغرقت السنوات من 1919 إلى 1923 تقريبا، وضمت حوالي 35,000 يهودي، غالبيتهم من أبناء الطبقة العاملة في روسيا وبولندا، ممن كانوا متأثرين بالفكر الاشتراكي. وجدير بالذكر أن الزيادة النسبية في هذه الموجة تعود إلى أن الولايات المتحدة كانت قد أخذت في تطبيق نظام النصاب أو العدد المصرح به لأعضاء فئة اجتماعية أو قومية ما بالهجرة، وهذا ما جعل أبواب الولايات المتحدة مغلقة نسبيا. وبانتهاء الموجة الثالثة نجد أن عدد اليهود الذين قرروا الهجرة إلى فلسطين لم يزد عن 80,000 من مجموع يهود العالم البالغ 15 مليونا. وهذا مع الأخذ في الاعتبار أن الفترة من 1920 إلى 1924 شهدت نزوح 12% من المستوطنين عن فلسطين. الموجة الرابعة، وتسمى أيضا هجرة جرابوسكي نسبة إلى رئيس وزراء بولندا المعروف بمعاداته لليهود واليهودية،
وقد استغرقت من 1924 إلى 1931 تقريبا، وضمت حوالي 82 ألف يهودي، غالبيتهم من روسيا وبولندا. وكان الطابع الغالب على تلك الموجة أن أفرادها كانوا من البرجوازية الصغيرة، فكانوا مجموعة من صغار التجار، ولعل أصولهم البرجوازية الصغيرة وعزوفهم عن العمل في الزراعة يفسر سبب امتلاء تل أبيب فجأة بالحوانيت، بحيث أصبح يخص كل 5 عائلات حانوت. وكان وضعهم الاقتصادي السيء يجعل منهم أداة ضغط على الحركة الصهيونية، وهو ما شكل أساسا لانتقاد جابوتينسكي للأسلوب المتدرج للحركة الصهيونية، ومطالبته بإقامة الدولة اليهودية فورا على كل أراضي فلسطين. وقد هاجر معظم أعضاء الموجة الرابعة إلى فلسطين بغرض الربح الاقتصادي، وبسبب التشدد في تطبيق نظام النصاب في الولايات المتحدة. وقد لاقى أعضاء هذه الموجة الكثير من الصعوبات من جانب أعضاء الموجات السابقة بسبب اختلاف الانتماء الاجتماعي. وتجدر الإشارة هنا إلى أنه بانتهاء الموجة الرابعة بلغ عدد اليهود الموجودين في فلسطين 174 ألفا فقط. وهذا هو كل العدد الذي هاجر خلال مدة 50 عاما، أي بمعدل 2500 يهودي كل عام من مجموع يهود العالم الذي بلغ آنذاك 16 مليونا. واستغرقت الموجة الخامسة من 1932 إلى 1944 تقريبا، وضمت حوالي 265 ألف يهودي، وهو أعلى رقم بلغته أفواج المهاجرين إبان الانتداب. وترتبط تلك الموجة باستيلاء النازيين على السلطة، ولذا كانت غالبية أعضائها من بولندا وألمانيا والنمسا، أي وسط أوروبا، بينما كان المهاجرون حتى الموجة الرابعة من شرقها. وقد كان أعضاء هذه الموجة من الرأسماليين وأرباب المهن الحرة، وكان بينهم 25 ألف مهاجرا، يحمل كل واحد منهم أكثر من 1000 جنيه. وقد دخل فلسطين في عام 1935 وحده 6309 من هؤلاء الأثرياء. وقد أثر هذا في الحركة الصهيونية، فالتكوين الطبقي الجديد شد من أزر الصهاينة التصحيحيين باتجاههم الرأسمالي الفاشي. وقد وظف المهاجرون رؤوس أموالهم في فلسطين، وأسفر ذلك عن نمو كبير في الصناعة الصهيونية، وخصوصا صناعات النسيج والصناعات الكيميائية والمعادن. كما نمت عملية إنتاج وتصدير الحمضيات نموا كبيرا، وتضاعف عدد المؤسسات الصناعية. ومع الحرب العالمية الثانية وإغلاق أبواب المنافسة ضد البضائع الأجنبية، أخذت الصناعة الصهيونية فرصتها التاريخية للتوسع والازدهار، ويقال إن هذه الفترة هي التي شهدت تشييد البنية التحتية للكيان الصهيوني. وقد استمرت الهجرة بعد ذلك، ووصل إلى فلسطين 192 ألف مهاجر، وجاء بعد الحرب العالمية مجموعة من 161 ألف، معظمهم مهاجرين غير شرعيين. ولعل من المفيد في هذا المضمار أن نذكر أن معظم من نجوا من معسكرات الاعتقال والإبادة لم يستوطنوا فلسطين، وإنما شقوا طريقهم إلى الولايات المتحدة أو إلى إحدى دول العالم الأخرى. والملاحظ أن هذه الموجات المتكررة تسببت في إفساد البناء الاقتصادي الفلسطيني، وفي تحويل أعداد كبيرة من الفلاحين الفلسطينيين إلى عمال غير مؤهلين، لأن أبواب الصناعات الجديدة الصهيونية كانت موصدة دونهم. كانت انتفاضات الفلسطينيين المختلفة تعبيرا عن السخط العربي على الهجرة اليهودية. ولا بد من الإشارة إلى أن الإحصاءات السابقة ليست على جانب كبير من الدقة، لأن الحركة الصهيونية تجعل أعداد المهاجرين إلى فلسطين أسرارا عسكرية تتلاعب بها حسب ما يتفق مع أهوائها الإعلامية. فمثلا نجدها أحيانا تضم أعداد السائحين والحجاج إلى إحصاءات المهاجرين، كما تتعمد إغفال ذكر عدد المهاجرين إلى خارج فلسطين أحيانا أخرى. ومع هذا
يمكن القول بأن عدد اليهود في فلسطين عام 1948 قد بلغ 649 ألف يهودياً. ولو جمعنا هذا العدد في عائلات تتألف الواحدة منها من 5 أشخاص، لكان العدد 130 ألف عائلة. بينما كانت الأملاك القومية اليهودية المشتراة حتى عام 1948 لا تتسع إلا لنحو 32 ألف عائلة يهودية، أي أن هناك 97 ألف من العائلات الفائضة عن القدرة الاستيعابية التي يفترض وجودها في الأملاك الصهيونية وفقا للحسابات التي أجراها الصهاينة أنفسهم. ومن هذا نستنتج أن الغرض الأساسي أو النتيجة الحتمية للهجرة اليهودية هي طرد الشعب الفلسطيني، أي أنها هجرة إحلالية بالضرورة.